البنات. ندير فلتر. سلام. صباح الخير حباباتي حبابي، j'espère que vous allez bien. ندير روتيني اليومي. هيا هب عيينا من الميزان والله. غادي نشريها القط. عبالك ما قد برا دا وين دخل القط. سناو دوك نحكي لكم واش صرالي. لا انا ندير خبز. La sauce شراها ولدي البارح تاع البيضنجال، طماطم وبيضنجال وبصله pour faire les pâtes vite fait. مرحبا بكم كل، bonjour. البنات واش عندنا؟ ماكلة تاع القط، croquettes. Voilà هنا هذاك مازال ما راحش يقرا. الخبز نطيشو الحمام. Voilà راني لابسه parce que خاصني نلبس pour la pub البنات، parce que شفتو les vues ما كانش بزاف tout ça، خاصني نلبس قشي je maquille tout ça. Bon حبيت juste نهضر avec l'ex تاع الراجل تاعي. Bon ما تشوفوش الضوافر مازال ما درتهمش parce que ma copine قالت لي je sais pas demain ولا ce soir ولا après-demain. Donc تجي ديري ضوافر. انا على بالكم يخدم لي gratuit وديري ضوافري، وقالت لي je faire les cils les faux cils، ديري كلش من عندها مسكينه. La semaine prochaine قالت لي ندير لك البوتوكس، parce que هي البنات هنا في غرونوبل اللي حبيت دير البوتوكس. انا كنت ندير عند الطبيب تاعي 400 اورو، ومن بعد الطبيب تاعي parce que قدام عام وانا نعرفو tout ça ولا يدير لي 300 اورو. Après ma copine قاعدة دير فيه 200 اورو البنات. اللي حابة دير البوتوكس 200 اورو وديرو impeccable البنات. Bon المهم انا قلت الناس اللي حابة دير. حابة نبعث ال message ex copine. À mon ex-mari. تي دوك جيتي تقولي لي عايشه بالفارينه وتعايري في ولادي، ولدك ان شاء الله يموت وما في راسك ان شاء الله، هي الكلبه، هي الرخيصه، هي اللي ما تفهميش. وكتقولي لي عايشه الفارينه وما نعرفش، ولادي مع باباهم صغار، انا مش كيما تاعك انتيا، فهمتي؟ يعني انتيا اخر وحده يعني تجي تسبني، فهمتي؟ اخر وحده تجي تسبني، خامجه comme des toilettes publiques. انا في غرونوبل نقول لك واحد الحاجه، انا شوفي انا ما نكسرش راسي معاك parce que نلقى في les commentaires تاعك ونمسح وكلش، non pas mais انا j'en ai marre التمنيك تاعك والله. شوفوا اني نقول لك بصح، شوفي نقول لك واحد الحاجه، شوفي الا كانت المراة صح وفحله وجابتك vraiment امك كيما درت انا la dernière fois، انا حبيتك vraiment يعني وجيتي لي في الكيس تاعي وحبيت يعني تكون يعني، شوفي انا ما كسرتش خلاص معاك راسي، رحت للدار تاعك، فهمتي؟ انت حليتي الباب وانا دخلت للدار تاعك، وروحي ياك شكيتي بيه، وروحي يا زيدي هزي la vidéo دي وروحي يشكي بيه. وعن بالهم la police، قلت لهم كلش، قلت لهم de A à Z pourquoi رحت عندها و pourquoi دخلت عندها، راجلي كان تمات. Donc ils m'ont rien fait la police à cause de ça، parce que راجلي وبي ولادي، فهمتي؟ Donc j'ai des preuves عليك انتيا، فهمتي؟ يا خامجه، يا رخيصه، يا المسخه، يا المسخه، عم بالنا غرونوبل كامل عم. Donc انتيا عندك المشكل تاعك معايا وغيره مني وحتموتي مني. Donc نقول لك واش ديري انتيا، شوفي l'adresse تاعك تعرفيها يا اخي، l'adresse تاعي تعرفيها يا اخي، جيتي عندي. Donc نسيت، لا كان نسيتي l'adresse ابعتي للطحان تاعي، ابعتي له دوك يعطيك l'adresse gratuitement، OK يا اخي؟ تهضري معاه malgré تزوجتي، بصح انت تتزوجي tous les 6 mois تتزوجي، ومع من تتزوجي؟ تزوجي مع دوك مساكن اللي ما عندهمش الكواغط، تتمسخري بهم، تقول لهم نخدم لكم كواغط، تقعدي معاهم 6 mois après يفيقوا. T'imagines انت راجلك، انت الرجالة تاعك يقعدوا في الطابله مع الناس، يقعدوا في الطابله، هذاك الراجل يقول لك درت لها هيك، وهذاك يقول لك درت لها هيك، وهذاك يقول لي درت هيك، وهذاك يقول لي درت، فهمت واش حبيت نقول؟ انا خامجه خامجه، انت خامجه trop، خامجه trop. ما تجينيش حتى في الصباط تاعي لهنايا، ما تجي تحت الصباط تاعي ما تجينيش، فهمتي؟ كي تقولي لي انا ناكل في الفارينه، انا ما ناكلش الفارينه، مانيش عايشه في الفارينه. Tous les fins de mois ça arrive الناس ما تكونش عندهم، OK؟ C'est pas parce que c'est pas la première fois تعايريني في هذه تاع عايشه فين، مانيش عايشه في فارينه. عايشه بلا semoule، فهمتي؟ خدامه على وليداتي، نعجن، مش انت هكا في من البار هذا، من البار هذا. احشمي، راك كبيره، راك ماكش صغيره، احشمي. C'est bon خرجنا بكري فيلا كلش، mais c'est bon un certain âge العبد ماكش. شحال نقول لك، شحال نقول لك واحد الحاجه، شوف لا كان عينك فيا و t'as les nerfs et t'as la mort vraiment contre moi، ارواحي للدار tout simplement، ارواحي للدار ورحمة بابا، رحمة بابا، رحمة بابا اللي مات وما شفتوش طاع فيكم، ما نبعتكش لهنايا direct السبيطار تحزن عليا الشاويه، فهمتي؟ يا كان اللي حبيتي زعما تفهمي. انا نقول لك واحد الحاجه، انا مريضه، انا بلي انا مصوتيني زعما les fusibles تاعي، انا ça va pas du tout في راس تاعي. انا quand je prends les nerfs vraiment ما نعرف حتى واحد، فهمتي؟ ولا راني قلت لك دخلت عليك للدار يعني وما تتش بربك، يعني qu'est-ce que ça fait دركا، يعني كي تجي تدير tu crois انا ما نعرفكش quoi، ما نعرفكش واش تسواي quoi. لا لا الله محمد رسول الله. صح سيدي، انا عايشه في فيرينا، اروح نعت البلاكار تاعي، انا ما نحبش نعت البلاكار تاعي، بصح اليوم نعتو لك البلاكار تاعي. سمحوا لي بنات، ما وفروزني والو، جبت les courses طيشهم comme ça c'est tout، مازالت ما درتش ال ménage، نديكم juste comme ça البنات، ما تضحكوش، ما تعديش سنها، نحي ال portable après نزيد نرجعو. انايا قلت لك عايشه بالفارينه يا كلبه يا رخيصة. شوفوا البنات ما تضحكوش، انا مش مازالت ما درتش ال ménage. شوفوا انا يعني مش من فروز الدنيا، انا عايشه بالفارينه. شتي انا كيف عايشه بالفارينه، الحمد لله. ها j'ai tout ce qu'il faut madame، انا مش مدير البلاكار، مش فرزات ومن بعد نفرزو خبزه وخليته محلول. كنت نتعاير انا عايشه بالفارينه، انا عايشه بالفارينه، انا عايشه بالفارينه. شتي كيف عايشه بالفارينه انا؟ ولا لا، سمحوا لي كي تنرفا ça va pas، مانيش مولفه بها la veilleuse هادي، خصني نهز. voilà، ايا اقسم بالله العلي العظيم تنرفيت vraiment تاع الصح. شتي كيف عايشه الفرينه؟ مانيش عايشه فرينه، عايشه خير منك. انتي تروحي تهزي رجليك، انا ما نروحش نهز رجليا، فهمتي؟ انا نخدم كاطو نشخشخ ماشا ونبيع في الفيسبوك وندير هيك وندير هيك وندير هيك، نتعب على روحي باش نجيب الخبز تاعي، فهمتي؟ عندوش السلام. Ouais, je vais me calmer ma chérie. انا نتعب، فهمتوا البنات؟ انا نشخشخ في الفيسبوك، ما نكذبش عليك، مع الفيسبوك نشخشخ، نبيع شخشوخه. كاين الناس ندير لهم ال gâteau، y a des commandes ندير لهم الكاطو، ما حبيتش نقول انا c'est tout. Mais كي جات اليوتيوب البنات ما تجيبش الدراهم بزاف، c'est pour ça انا قاعدة نخدم trop في les choses الاخرين، وقلت تعالي بال succès، ما قدرتش البنات، c'est impossible. انا je peux pas، je suis une comédienne، نحب نضحك les gens يضحكوا معايا كي الهضرة تاعي كي قاعدة نضحك tout ça، بصح ما نعريش البنات. Voilà, c'est pas mon truc. Si تشوفوني لابسه comme ça، هذه لبسه تاع البنات، باش ما نقول لكم البيجاما j'en ai jusqu'à là، نهار كان نخرج بيجاما j'en ai jusqu'à là، عييت tout. C'est pas le truc تاعي. Bon voilà، راجل البارح عيط له باش نهضروا على ال cadeau de Noël، قال لي في الخدمة بعد نعيط لك، عيط لي à minuit، à minuit انا نرقد البنات. انا نقول لكم صح، vers 9 comme ça 10 تلقوني ça y est رحت فيها، رقدت من التعب بزاف. Donc لقيتو مخلي لي قدام message قاعد يسب فيا، وانا شفتك كي دخلت البارح البنات، عملت بلي خير قلتي مريض، ربي يشفيه ان شاء الله. Donc خرج البارح، خرج مع صحابو، كي صونا التليفون تاعي نعم بلي هو، même كنت راقده هكا شفت التليفون، دورت هكا باش نشوف، لقيت mon ex، قلت mon ex rien du tout، غدوه c'est pas، المهم واش ولدي ça va. غدوه لقيتو مخلي لي des messages كان قاعد يسب فيا وانتيا وما نعرفش. اسمع نقول لك واحد الحاجه، اسمع نقول لك واحد الحاجه، انت كي تخدم راك ماكش تخدم عليا انا، وماكش قاعد تخلص les factures، يعني ما كان حتى والو، يعني تبقى بوليداتي basta, c'est tout. On parle par rapport les enfants, on parle si حبيت تشوفوا بعضنا، يعني حاجة اخرى c'est autre chose. Mais là كي نكون راقده ما تفزديش النوم تاعي وما تجيش تسبني يرحم باباك، parce que انا قلت لك انا si tu me respectes pas, je veux pas te respecter, je veux نتعرى عليك، ما يهمنيش شكون نتايا، فهمتي؟ انا شكون نقول لك، انا اللي حاسبني شكون هو، تحاسبني la carte bleue، la carte bleue تاعي هي اللي تحاسبني، هي اللي تحاسبني. Parce que là je me trouve avec des factures، خاصني انا اللي je me démerde، انا الكارطه تاعي نتحاسب مع الكارطه تاعي باش نروح نخلص les factures تاعي، والقضية انا اللي نقدرها، ماكش انت تقدر. Donc tu peux attendre كي تعيط لي par rapport à les enfants, tu peux attendre, y a pas de souci, sans m'insulter, pardon. وما تهبلونيش، ما تهبلينيش يا l'ex femme تاع l'ex femme تاع وجهك، l'ex femme حي حي l'ex mère تاع ال copain تاعي هذيك. انا قلت لك كان عندك حاجة معايا ارواحي، ارواحي نضيفك bien comme il faut عندي هنايا، voilà tout simplement. وانتيا هاك على بالك كاني قلت لك ما نزيدش نكسر معاك راسي، parce que j'en ai vraiment ras-le-bol, j'en ai jusqu'à là cette histoire, parce que ما على حنولي ولا طلقنا، c'est bon, c'est bon. انا المهبوله اللي قاعدة نهضر معاك déjà من الاساس. وما بقيتيش تهبني، ما بقيتيش تهبني، تعملي les messages كيما كتكتب فيا. شوف اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العظيم، شوف ندير لك روتين اليومي، شوف الروتين اليومي، شوف كيف نديرو انا الروتين اليومي. نضل ندير كيما هكايا، نلبس غير المشبوح ونضل ندير كيما كذا هادي ونمسح بها par terre، فهمت؟ Donc ما تهبنيش، خليني tranquille، خليني بعقلي، مادام عقلي مازال قاعد tranquille خليني tranquille. اسنا نروح نجيب la prise، حبيت ندير شوية خبز. نحكوا. والله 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 ياك ça y est, parce que عيينا نهضروا، عيينا ن explique، عيينا عيينا عيينا. يا كيما ايا طيح هذه. والله انا كنت nerveux، ما نعرف، انا نقول لكم صح، انا قلت لكم مريضه بينا et tout. Je crois je prendre mes médicaments, je crois نسيتهم. عم بالي مريضه بينا، عم بالي je capte rien. استناو شو الدواء تاعي comme ça je كان انا نسيتو. والله يبقاو يتبعوا فيا، انا نبقى دايرة في الروتين اليومي، كل يوم دايرة الروتين اليومي. كالميت، قلت ينعلك يا شيطان، ينعلك ابليس، يخزيك يا ابليس. Non ما كانش في وقتي. قلت واش راح ندير لك، واش راح ندير لك، واش راح ندير لك، واش راح ندير لك. جايبتها في qu'est-ce que tu veux que je te fasse؟ يا اخي ديتيه ما حبش يقعد معاك، trompé ك بيا، واش راح ندير لك؟ يحبني يحبني. انت t'as pris pour un bouche-trou, voilà qu'est-ce que واش راح نقول لك انا؟ ما عنديش واش نقول لك، ما عنديش واش ندير لك انا. اذا ما نقول لك واحد حاجه، il y a pas que mon ex-mari qui t'a pris pour un bouche-trou. Il y a tous les hommes اللي عرفتيهم ils t'ont pris pour un bouche-trou. La preuve تزوجي pour 6 mois، من بعد تطلقي. تخرجي لهم كنت تلبسي ال costume الاحمر هذاك، une fois يسمعوا ب l'histoire تاع ال costume الاحمر، ça y est, c'est fini، يروحوا. شربت مسخونه. والله شو واش حبيت نقول لك، هذا message pour ريبيكا. Bonjour ريبيكا. ريبيكا، واش راح نقول لك، انت كنتي في بلجيك وسرقوك، donc انا نخرجك من الاخر، يعني نجيبها لك من الاخر et tout. Il faut pas prendre mal، بصح خاصك تفيقي شويه، يعني il faut pas donner confiance à n'importe qui. اسمعي نقول لك واحد الحاجه، شكون يسرقك؟ المراه اللي كنتي معاها، اللي رحتي لها لبلجيك، هي اللي سرقاتك. C'est un commentaire tout simplement، هي اللي حرشت عليك شكون يسرقاتك. هي بقات معاك في ال restaurant وبعثت لك شكون يسرقوك tout simplement. هذه الحكاية من الاول للاخر، وتسمع المراة هذيك وتدز معاهم وتضرب راسها الحيط وما عم باليش بها شكون هي. Voilà، انا la vérité نقولها، هي اللي سرقاتك ريبيكا. خمي شوية في الراس تاعك وتفهمي شكون يسرق. المهم ما علينا، هو يبقى وسخ الدنيا، c'est tout, l'essentiel toi t'as rien, mais bon يبقى c'est كيما قلت لك وسخ الدنيا. هادشي ما عليش، كشفتي واحد اخرين ونصعب بك، ما روحتيش فارغه، نصعب بك رحتي لهم les Vuitton تميتك، شابو عليك. Voilà. الناس تقول يسالوك، تقول يسالوك. بيتا حبيت نعمل خبز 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 أنا. والله شوف شربت قدام واحدة، حب ديما هنايا، خليها تقعد هنا والله. وجهك انت تاع وجهك انت تخبزي ودائما الشوطات تاعك تشدك tes enfants تاع وجهك انت. نهضر على l'ex copine. Bon. حوس على السكر البنات. هاي. جبار نحط السكر. بيضاء. أوه. ألو نهضر معاك بنات. ميرا راني ندير في الخميره تاعك. سبحان الله الخميره جاتني من الليل. الناس اللي يحبوني موتي على ex copine وماما. ما شفتي الناس كيف يحبوني؟ الحب كيحبوك الناس نعمه كبيرة، اقسم بالله نعمه كبيرة. با كخوار انا كان نحبك اقسم بالله نحبك. نشوفو دي نوت. Très Ah, je suis en live. Tu vas où? C'est quoi ça? Ah, tu vas? Tu fais ici? Les courses, t'as fait pourquoi? Mais merci. J'en ai fait hier les courses. Oh, مسكين ولدي. Il a fait un stage et tout, جاب شوية كورس قدام. ربي حنين كريم اقسم بالله. يقفل بالكش يقفل الباب بصح يحللك ميدان بابا. بيت فيا ما نطولش معاك. جرجرتها حرتها وجرجرتها. انا شتي هكا كي كنت توصل. نشتي كي يكون هكا مول بنات، فهمت؟ هكا كيعود مو هكا نشتي هنايا. Après باش نقرصو نزيدو الفرينة, c'est tout. De toute façon هو خبز الدار هذا ديروه في البلاطو. هيا hop خليها تطلع. هيا hop alors واش ندير؟ زيت، ملح، ام احمد، فلفل كحل، prends واحد تاع bouillon jambon. حالي. Plat. Je sais pas si يعجبكم ولا لا. جبت انا نحكم بصله كي تكون عندي بزاف نقشرها ونديرها في sac كيما هكا ونحطو في فريغو. Comme ça, tout de suite, يطيب في الغاز vite fait مقشرة et tout. عندي لوحة صغيرة البنات، خاصني نشري لوحة كبيرة. خفت على بس هذا البنات كوري. Bon انا la façon تاعي كيف نطيبوه، je sais pas قاعدين تشوفوا ولا لا. درت البصله هاك شنو وجدت الزيت وهداك الشيء كله. Qu'est-ce que tu veux, Hermès? Je vais sortir quand même, il pleut. Bon, نحط équivalent كاس. Bon allez حطيت زوج كيسان، حطيت زوج كيسان. Après كل واحد كيفاه يطيب هذا، كل واحد والطياب تاعو. انا نطيبها كيما هاك كي تجيني مليحه. لا اله الا الله محمد رسول الله. Cherche quoi, cherche quoi. Voilà. Bon طماطم ما كانش بزاف هنايا. شوفي Hermès, regarde, regarde, regarde Yaki, regarde. Bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Regarde comme il est beau, Hermès. T'es beau, mon chéri, hein? Allez, hop. حوس على طماطم. هنايا le gourboîte ما لقيتو ça fait quelque temps وانا نحوس عليه، y en a pas. Donc نخرجو. Non ça va, sinon نحلو بالموس, c'est pas problème. Une cuillère. ونخلط كلش 20 minutes كلشي طيب بناتنا. نحط شويه زيت بنات الطماطم. باش ما تزرقش برك الطماطم نحط لها شويه زيت. Voilà نديرها هكاك البنات باش ما تزرقش. Après البنات نزيد الماء ونحط la crème fraîche. Voilà, c'est tout. نحط كاس تاع crème fraîche. Une fois نزيد الماء طغلي شويه. De toute façon هي comme ça 20 minutes البنات تلقاوها طايبه. Donc نحط كاس تاع crème fraîche. Après une fois طيب البنات دوك. Mon bébé à moi, mon bébé. Je t'aime, arrête. نسلق شويه روز نسلقوه voilà ونحط فوق منه هذا ونخلط معاه. C'est trop bon البنات، ذوقوه وتشوف وقولوا ورجعوا عليا. انا ناكلها كيما هكا. Après تحبوا ديروها une soupe ديروها une soupe، après كل واحد كيف يحب. En tout cas انايا درك هنايا ما نخليهاش فيها الماء بزاف، pour ça ندير un litre, ça me suffit، ما نزيدش الماء après. Je te donne encore du manger? Je te donnais un juste maintenant. T'as fait encore. Tiens, tiens mon bébé, viens, viens manger. Après on va faire le ménage. D'accord, maman. C'est mon bébé, toi, je crois. Allez, hop, viens. نحط la vaisselle. شوف الماشينه تاعك صغيره pas trop bien معليش نشري وحده، نشري وحده sur Le Bon Coin, c'est tout. Je sais pas ce qu'elle a en ce moment. Elle fait plein de bruit. هذه تاع الزوج البارح. شويه خل نشوف pour nettoyer. هاي hop هيا c'est pas assez pour deux verres. Donc, pour deux verres, 1 litre. انا موالفه كي البنات un verre نحط 1 litre. Après نزيد شويه، c'est pas problème. كي تكون نص طياب البنات، نشوفو يعني بدا هيك شويه طيب، نحطو un verre crème fraîche et c'est tout. Et après نسلق purée et ça y est، c'est bon. هاي بالموس عييت نروح عليه. نشوف شكون هنا. امي جاوبي. Oui، tu veux quoi؟ Alors bloc. كاع اللي ما يحترمش انا ما بقيتش نحترمه، انا je bloque direct، je prends pas la tête avec lui. نخدم خدمتي هنايا ونشوف الشيء اللي خرجني، فهمت؟ الشيء اللي خرجني. اما اللي حب يدير commentaire مش مليح يدير، je m'en fous، je m'en fous، je bloque، je bloque partout، tout simplement. ما هضرش عليك البنات، نهضر على كيما هذا. واش راك شفتوا البنات واش قاعد يهضر؟ Donc bloquer tout، voilà comment je veux faire maintenant. Je veux pas faire attention. Bon، حبوباتي حبابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allez، ciao، bisous، bonne journée.